كنت عم اسمع لصلاح ابو المجد من فترة بسيطة عن موضوع انه المعتقدات الغلط او الافكار الغلط عن فكرة البيئة السامة. صحيح، لانه نحن صرنا نعتبر انه اي جملة بسيطة ممكن تكون موجودة ببيئه العمل انه هي بيئة سامة، او انه هذا المدير ما عم يحترم حاله، او احد المواقف اللي صارت معي من فترة قريبه، موظف او مدربه جديدة كانت موجودة، فكنت عم اقول انه بسياسة الوكالة نستخدم فقط موبايلات الوكالة، فهي تقريبا فينا نقول هي اخذت موقف من الموقف اللي صار، مع انه انا من الاشخاص اللي بعامل الطبيعي، يعني انا ما بعامل فريقي على انه الموظفين، يعني نحن عائلة، يعني ما لنا مشكلة. فهي تركت التدريب بوقتها بس انه صار هذا الموقف. الشيء اللي حابة اقوله انه انت بالنهاية لازم تعود نفسك على تقبل بعض الاشياء. في سياسات لهذا المكان، في قوانين لهذا المكان، انا مضطر.